بدون ما نحكي، بدون ما نقول أي كلمة. I know. My hair, I know. أعرف. و I think إنه بعد ما أجيت، oh, it's so bad. المهم، فكرة اليوم أصلا لسه ما حطيت عليه like ال wax مال الشعر عشان يصير like sleek، وما أظن راح أحط لأنه I don't like it. وجهي مبين مربع، بس it's okay. بعدين ليش جبهتي هالقد مبينة؟ okay، أتأكد إذا لسه 4 ولا صارت 5. اسمعوا، اليوم كنت حابة like أسوي style هيك like ballerina vibe، إنه عشان like كعكة و skirt، وكنت حابة ألبس أبو رقبة مع إيدين طويلة، بس ما عندي. وين راح؟ حطيته بملابس الشتوية لأنه اللي عندي كلش حار، ما أقدر ألبسه بالصيف. المهم، بس it's not working. حاولت أصير مثل الباليرينا. By the way، إذا ما تعرفون، حلمي لما كنت صغيرة كان إنه أصير باليرينا، أصير باليرينا وأتعلم الكمان، الكمان صح؟ violin، الكمان. والشغلتين ما سويتهم. بس اليوم الفكرة من ال outfit إنه like ballerina vibe بس بالأسود، بس it's not working. هذا ال top ما حبيته لأنه أصلا بيه هواية fabric فيطلع مو حلو. كنت حابة like واحد ضيق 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 ضيق، شو عم بحكي؟ ضيق. كنت حابة أبو رقبة ضيق وإيدين طوال مع ال skirt وال stockings و Mary Janes، إنه الحذاء اللي تجي من قدام دائرية، عشان ballerina vibe، بس not working. والكعكة، الكعكة أصلا please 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 لا حد يتكلم عن شعري لأنه أنا بدي أتكلم عنه، تمام؟ I know it's bad, I will fix it, okay؟ راح أصلحه. المهم، طنشوا الشمعة اللي بالأرض لأنه أخذوا الطاولة مالتي، كلش مو حلو وبيه هواية fabric، مو حلو، okay؟ I don't like it. وما حبيت إنه إيدينا قصيرة، أريد إيدين طويلة. وشعري already يعني بس لأنه كنت أريد أتأكد من ال top قبل ما أسوي شعري like sleek. بعدين شعري إذا ما أحط له wax، شايفين، المفروض يكون هيك هيك، okay؟ حاليا هو هيك، فصاير رأسي مثل المربع. It's okay, it's okay, who cares, no one cares. صح. Yes، ممكن تسألوني بنين ليش حاطة ميك اب وبتسوين شعرك ومدري ايش. بدون سبب، ما عندي شي اسويه، فقلت انه احط ميك اب واحط outfit. هل راح تطلعين؟ لا، قاعدة بالبيت. هل اكو شي عشان تلبسي؟ هل حتصوري؟ لا، بس حبيت انه احط ميك اب اليوم لانه امس ما حطيت ميك اب، والبس outfit. Yeah، فعالياتي حلوة. okay، اذا احد يسألكم ليش تحبون تتابعون بنين ستارز وتشوفون سناباتها، لان فعالياتي نار. احط ميك اب والبس outfit واقعد بالبيت اسولف ويا نفسي. When you put it that way, it's kind of sad. It's okay. بس شنو هذا ال top؟ عندي كثير مشاكل معه. واحد، كبير علي شوية لأنه اشتريته من like نهاية السنة الماضية I think، فشوية صار كبير، ف I don't like that, I don't like that. حتى الإيدين like تقدرون you can feel إنه شوية كبار، يطلع مو حلو، نشاز، it's not cute. وحتى مع الكعكة طالع مو حلو. النقطة الثانية إنه اللون مو نفس اللون، هذا الأسود مو نفس هذا الأسود. هذا الأسود I think فيه شوي زراء، يعني جاي شوي على أزرق أو على رمادي، I don't know، بس it's not nice لأنه هذا black black، هذا black مو black، فما بيزبط. بعدين I know, please, my hair, please ignore it. طنشو. إذا أحد كتب إشي على شعري رح يندم، رح يكون آخر شي يشوفه بحياته. بمزح. المهم إنه this outfit is not giving, this hair is not giving, guys. Yeah, this hair is not giving at all. This outfit is not giving. هذا ال top not giving. I did not eat. Indeed, I did not eat. بروح أشوف شنو أسوي.